فضيلة الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي، فمرحبا به، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمده بعفوه ورحمته وأن يزيد في عمره ليكون عونا على تبيان ما أنزل الله وداعية إلى هدي الله. الكلمة الآن للمحتفي الشيخ عبد المقصود خوجة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أحييكم بتحية الإسلام، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. يسعدني أن أرحب أجمل ترحيب بضيفنا العلامة الكبير المرشد فضيلة الشيخ أبو الحسن علي الحسن الندوي، الذي تجشم عناء الحضور فشرفنا بهذه الأمسية. كما أشكر لجمعكم الكريم تشريفكم هذا الحفل والمشاركة بالاحتفاء بمولانا الكبير. منذ البدء كانت الكلمة، ومن أشرف من خدم الكلمة العلماء، وهم ورثة الأنبياء، وأشرف من خدم الكلمة خدموا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا العالم الجليل هو خادم لكلمة لا إله إلا الله، خادم لها بحكم كتاب الله وبسنة رسوله، هاديا للطريق القويم، مرشدا آلافا إلى الإسلام، وله الشيء الكثير مما يعجز لساني عن الإفضاء به، فقد أفاء الله عليه من فضله ونعمه. وإنني يسعدني في هذه الأمسية أن أكون المستمع أكثر من أن أكون المتكلم، وخصوصا وأنتم الصفوة وأهل الكلمة وأربابها. لكل مقام مقال، ومقام كهذا له أكثر من مقال. يسعدني أن أستمع إليكم متحدثين في هذه الأمسية، كما يسعدني أن يتفضل مولانا أبو الحسن علي الحسن الندوي فيتحفنا ببعض من كلماته وإرشاداته، فكلنا آذان صاغية إليه. قبل أن أختتم كلمتي الموجزة، أحب أن أقول أن الرجال مواقف، وهذا الرجل هو الرجل المبدأ، فنحييه ونتمنى له عمرا مديدا في خدمة الإسلام والمسلمين، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يمده بعونه وتوفيقه. وأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أحمد الله تبارك وتعالى أولا، ثم أشكر صاحب هذه الدار العامرة وصاحب الفضل في هذه الأمسية المباركة على أنه هيأ لنا هذه الفرصة الكريمة للقاء مع هذه الصفة المختارة من أعيان جدة ومن أعيان الحجاز. فأعتقد أن كل واحد منهم هو كان خليقا بأن يسعى إليه وأن يزوره مثلي إذا شرفه الله وأكرمه بزيارة هذه البلاد المقدسة. ولم يكن من الغريب أن آتي كل واحد منكم شخصا وأسلم عليه، لأنكم كلكم جميعا أصحاب الفضل، لستم أصحاب الفضل علي وحدي، بل أصحاب الفضل على بلادي. وأصحاب الفضل آباؤكم هم الذين حملوا مشعل الإسلام ونقلوا رسالة الإسلام وهداية الإسلام إلى بلاد العجم، ونحن كلنا تلاميذكم وتلاميذ تلاميذكم، ولا أريد أن أكسر المضافات وإلا أطلت العبارة تلاميذ تلاميذ تلاميذ. فصاحب الدار معالي الشيخ عبد القدوس خوجة قد أحسن إلي بصفة خاصة، إذ وفر علي الوقت ووفر علي الجهد، فجمعني أتاح لي فرصة اللقاء في مكان واحد وفي وقت محدد للالتقاء مع هذه النخبة. سادتي وإخواني، ليست العبرة بالقامة والحجم والكسرة، إنما العبرة بالقيمة. هنالك شيئان يوزنان لهما وزن، القامة والقيمة، ولكن الله سبحانه وتعالى فضل القيمة على القامة. إنني كلما قرأت الآيات الأخيرة من سورة الأنفال عجبت وكدت أحار وأغلب على أمري إذا قرأت قول الله تبارك وتعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. لمن يقال هذا؟ لهذه الحفنة البشرية، إلى هذه الحفنة البشرية، إلى هذه المجموعة الصغيرة التي تألفت من المهاجرين والأنصار، تألفت من الأنصار أصحاب الدار والمهاجرين المغتربين. لما حث الله تبارك وتعالى على المواخاة الإسلامية، وربط المهاجرين بالأنصار والأنصار بالمهاجرين، وأثار فيهم روح الأخوة الصادقة، وحثهم على أن يكونوا وحدة جديدة، وحدة تقوم على الإيمان، تقوم على وحدة الكلمة، تقوم على التوجع للإنسانية، تقوم على المبدأ والعقيدة. قال: إذا قصرتم في هذا، قصرتم في إنشاء هذه الأخوة وفي تكوين هذه الوحدة الغريبة التي جهلها العالم وتناساها التاريخ ونسي التاريخ، بكلمة أصح نسي التاريخ منذ منذ قرون. إذا قصرتم في إنشاء هذه الوحدة التي تقوم على الرسالة الفاضلة وعلى الأخوة الصادقة المخلصة، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
إيش نسبة هذه القلة القليلة التي كانت تعيش في يثرب، في مدينة التي سميت بعد ذلك بمدينة الرسول عليه الصلاة والسلام؟ ما وزن هذه القلة وما عدد أفرادها؟ ما وزن هذه القلة في الميزان السياسي، في الميزان الدولي، في الميزان الاجتماعي، حتى في الميزان العلمي؟ إنهم أعتقد أنه لم يكن يبلغ عددهم إلى أكثر من مئات، بضع مئات، لعلهم ما جاوزوا الألف حين نزول هذه الآية. فقد جرى الإحصاء 3 مرات كما جاء في البخاري في صحيح البخاري، وقد كان أكبر عددهم في الإحصاء الأخير 1000 أو أكثر من 1000. فلمن يقال هذا؟ هل يقال للرومان الذين سيطروا على نصف الأرض، والذين كانوا يتمتعون بأكبر إمبراطورية وبأكبر حضارة قامت في ظلها وبأكبر قوة حربية وقوة دولية وقوة سياسية، هل يقال هذا للفرس للإيرانيين الذين توزعوا الرومان في بسط نفوذهم وفي الاستيلاء على الأرض المعمورة؟ كان هؤلاء الرومان والفرس هم المؤثرون في مصير الإنسانية، هم الذين كانوا يجدفون سفينة الحياة، سفينة الحضارة، هم الذين كانوا يتصرفون في مصائر الأمم إذا صح هذا التعبير وفي أوضاع العالم. هل يقال لهم إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير؟ قيسوا يا إخواني سادتي، قيسوا أولا روعة كلمة، حجم كلمة الكلمة فتنة في الأرض، ما أكثر حجمها وما أكبر وزنها. فتنة في الأرض وفساد، لا فساد فقط بل فساد كبير. ولكن بالنسبة إلى من يقال هذا؟ بالنسبة إلى هذه الثلة، إلى هذه المجموعة الصغيرة التي قام عليهم الإسلام وقامت عليهم على أعتاقهم على أكتافهم رسالة الإسلام، يقال لهذه المجموعة الصغيرة: إن قصرتم في تكوين هذه الوحدة الإسلامية الإيمانية الإنسانية الرحيمة العادلة الرحيمة الإنسانية التي تحمل علم الإنسانية والتي تبذل حياتها وتركز طاقاتها على إنقاذ الإنسانية من المستنقع الذي كانت تتردى فيه من قرون، إن قصرتم في تكوين هذه الوحدة وإن لم تقم هذه الوحدة على أساس الإخلاص، على أساس الإيمان، على أساس التضحية والإيثار، على أساس التفاني، فلا نتيجة له لذلك إلا أن تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. هذه قيمة الأمة المسلمة. قيمة الأمة المسلمة حين كانت في عدد آلاف، بعدد مئات أو بعدد 2000 و3000، يقال لهم هذا تكبير، هذا هو التصوير الصادق، وإعطاء هذه المجموعة هذا الوزن الكبير وهذه القيمة الكبيرة وهذه المكانة الرئيسية في خريطة العالم وفي مجموع الأمم. فثبت بذلك أن المسلم بقيمته لا بقامته، وأن الأمة المسلمة برسالتها وبإيمانها وعقيدتها وفضائلها الخلقية بأخلاقها وضميرها وبالروح المتغلغلة في الأحشاء المسيطرة على الشعور وعلى العقل والتفكير. القيمة هذه الأمة، قيمة هذه الأمة في هذه الخصائص التي أكرمها الله بها، ليست بكثرة العدد والعدد وبكثرة المساحة المكانية التي تسيطر عليها وتحكم فيها، ولا بعدد العدد، ليس الكبير في العدد ولكن ليس الكثير في العدد ولكن كبير في القيمة.
وإنني أنتهز هذه الفرصة لأحييكم جميعا ولأشكركم جميعا على أنكم في الحقيقة كرمتم في شخصي الحقير هذا الانتساب، ولست أدري الانتساب الصحيح أو لا، ولكن ما اشتهر من الانتساب، من الانتماء إلى العلم والدين وإلى الدعوة. فتكريم مثلي في هذه البلاد المقدسة في الحقيقة تكريم للعلم وتكريم للدعوة وتكريم للأخوة الإسلامية وتكريم وتعبير عن الشعور الصادق وعن عن النفوس الكريمة وعن النفوس الكبيرة. فإنني أشكركم جميعا وأحمد الله تبارك وتعالى على أن أتاح لي هذه الفرصة قبل أن أغادر هذه البلاد المقدسة، وأعود فأقول لا بد أن ترجع هذه القيمة إلى هذه الأمة، وأن تحمل هذه الأمة هذه الرسالة التي بفضلها أصبحت أثقل في ميزان الله تبارك وتعالى، وأثقل في ميزان مجاري الأمور، أثقل في ميزان مصائر الإنسانية، أثقل وزنا في ميزان التاريخ وفي ميزان الواقع من الأمم التي كانت تملك الحول والطول، كانت تملك إمبراطوريتين عظيمتين، ولكن الله سبحانه وتعالى لم يقل لإحداهما إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض فساد كبير، إنما قال للمسلمين في ذلك الحين الذين كانوا يخافون على أنفسهم وكانوا كما يقول سيدنا عبد الله بن مسعود كالغنم في الليلة المطيرة، كانوا يأوون إلى الماوى إلى بيت الراعي كالغنم في الليلة المطيرة، في الليلة الباردة المطيرة. فكان المسلمون يخافون على أنفسهم من كل صوب، من كل ناحية. فيدل على ذلك على أنه لما ذهب صديق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليخبره بخبر الإيلاء وطرق الباب، قال هل هو هنالك؟ فقال فزع سيدنا عمر وقال هل جاء غسان؟ مثل سيدنا عمر الذي كان قد قدر له أن يحكم أن يؤسس أكبر إمبراطورية على الأرض، كان يخاف غسان في ذلك الحين. ولكن الله سبحانه وتعالى رفع مكانة المسلمين فقال يجب وسيكون أن تخافكم الأمم وتخافكم الإمبراطوريات، لأنكم قائمون برسالة لا بقاء للإنسانية ولا قيمة للإنسانية إلا بها. أعود فأشكركم، وبصفة خاصة أشكر صاحب الدار وأحمد الله تبارك وتعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.